سلام les amis، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ نتمنى تكونوا كاع بخير وباحسن حال وانتم تشوفوا في الفيديو تاع نهار اليوم. اليوم جيتكم فيديو بزاف شباب. على بالي توحشتوا الخرجات، وحشتوا les vlogs تاع حياة، وعلى بالي بلي مانيش متهليه فيكم، عندي شحال ما درت لكمش تحويسات و des vlogs. mais اليوم راني صبحت اليوم، نضت بكري وجدت روحي و direction ال Bath Station. انايا راني كما قلت لكم في ال Bath Station، في محطة القطار، باش نروح وين راني حابة نديكم اليوم. وراني حكمت 33rd Street، يعني ال train تاع 33rd Street. كنقولوا 33rd Street اكيد direction مانهاتن. oui، اليوم راح نروح لمانهاتن parce que توحشتها، صافي شحال ما رحت لهاش. ومن بعد نقول لكم وين راني رايحه، يعني البلاصة exacte مانهاتن، parce que مانهاتن كبيرة وعريضه. هنايا c'est bon، راني وصلت وراني طالعه في l'ascenseur اللي خرجني من ال Bath. هنا الحاجة المليحه في امريكا جماعة، c'est que زعما كي يكون عندك وليدك ب la poussette ولا زعما ولا كي يكون واحد handicapé ولا في الشريطه، شغل كي يكون هكا في ال train ولا في مول ولا في اي بلاصه، ماهوش مضطر انه ياخذ دروج، يعني يروح في les escaliers ولا في les escaliers électriques. كاين ال elevator، كاين l'ascenseur، يعني وين تروحوا تلقاو l'ascenseur هكا باش يسهلوها على الناس، يعني مسهلينها بزاف كما قلت لكم partout وين تروحوا. كما راكم تشوفوا هذاك l'ascenseur غير خرجت يخرجني direct في الطريق برا هنا en plein يعني centre تاع منهاتن. انا هذو الطرقات نحبهم بزاف، عباكم نموت عليهم. شوفوا هنايا الغاشي، يعجبوني هذو الطوابل اللي يحطوا السلعة تاعهم في الطريق، تحسهم كلي زعما راك في الجزائر هكا marché ولا شغل. هنا تلقاوهم كاع حاطين سلعه زعما luxe، les sacs و les ceintures تاع غوتشي و Louis Vuitton et tout، mais bien sûr c'est des contrefaçons. تلقاهم حاطين السلعة تاعهم كما يقول لك يسترزقوا هكا، يبيعوا. normalement يكونوا مخلينهم الدولة باش يحطوا هنا، parce que ماشي اي واحد يقدر يحط طابله ولا في الطريق. واش نقول لكم جماعه، اليوم راه الحال بزاف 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 شباب، راه الحالة مشمس الله الله، بالك راكم تشوفوا راهي تبان الشميسه و même الحال راهو دافي. donc انا قلت ما نفوتش النهار تاع اليوم مع ما خدمش راجلي ولا غير طاحت سوا سوا، قلت له اليوم ما كاش، يعني لازم نخرجوا. تغميت parce que في الدار ça fait un bon moment ما خرج، و bien sûr على جالكم نتوما باش نديكم تحوسوا وتنحى على خاطركم. même نتوما على بالي بالك كاينين منكم اللي راهم مريحين في الدار وما مشي يخرجوا، ويعني خممت في روحي وخممت فيكم نتوما les abonnés نتاوعي. واش نقول لكم جماعة الخير، تحويسه شابه اليوم. ننصحكم انكم تكملوا الفيديو، ماما ننصحكم انكم تكملوا الفيديو حتى الاخر ما تندموش، donc restez branchés. وغير بدينا نتمشاو في streets هذوك تاع منهاتن، تلاقينا مع هذا المحل اللي يدير الحلوة بزاف شابه. شوفوا اسمه Denmark's Favorite Bakery. عباكم شت هذو الحلاوي، شت اسمو الكرواسون، عباكم بدينا انا وراجلي غير نشوفوا نقولوا واش عنده واش ما عندوش. شوفوا même هذا الخبز اللي هنا، عنده واحد الخبز بزاف الشباب، يعني عنده انواع مختلفة تاع الخبز وانواع مختلفة تاع واسمهم les gâteaux. انا خلاص عينيا دارو، ومع راجلي كان مازال ما استقهواش. شوفوا هذا شغل مكتوب فيه coffee و lunch، يعني تقدروا تسقهوا فيه وتقدروا تاخذوا فيها كوجبات بزاف خفاف. شوفوا الداخل، راني صورت لكم شوية واش فيه. عنده هذوك العفايس des gâteaux هكا بالشوكولا، وعنده ثاني تيك منا عنده des salades في les boîtes، وعنده هكا des sandwichs خفاف، شغل مع شغل يدير غير des sandwichs هكا خفاف، وجبات خفاف ماشي حاجة. قلت لكم راجلي كان ما استقهواش مليح، قال لي ناخذ واسمو قهوة حليب، هو يحب beaucoup plus الوسمو الكرواسون، وانا قلت خلي انا ثاني ما قهوش مليح، قلت له عندك ديت قهوة بال choco، وهذا pain suisse بال chocolat. واش نحكي لكم بزاف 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 بنين. قعدنا ثم شربنا fort. les amis، مرحبا بكم مرة واحدة اخرى. كيما سبق وشفتوا، كيما قلت لكم بلي اليوم راني في منهاتن، ودوكا شوفوا هنا راني exactement راني في ال Fifth Avenue. حبيت نديكم تحويسه في هذه ال avenue، ما باليش بالك نروح لثاني avenue واحدة اخرى، برك باش نقول لكم باللي هذه ال avenue تعتبر من من اغلى ال avenues هنايا في نيويورك en général. شوفوا هذه par exemple، هذه it's library، هذه مكتبه تاع voilà اللي مكتبه تاع ال Fifth Avenue. شوفوا شحال كبيرة وشحال huge. Bon si استناو تشوفوا برك، نجي هكا. شوفوا مع الناس يمشوا، لازم شوفوا هكا باش تشوفوها مليح. شوفوا هذه ال bibliothèque شحال كبيره، وهذا سما كما يقول لك côté واحد تاع ال bibliothèque، راهي فيها les autres côtés من هي، donc بزاف شابه. شوفوا هذا اللي مورا هذاك العفسة، والله ما على بالي واش نها، حتى نسقسي راجلي parce que هو اللي يعرف، راهو سبقني. وهنايا ال côté هذا كيف كيف كاين غير المحلات الكبار، المحلات المعروفين، المحلات الغاليين. Donc كما قلت لكم هذه ال Fifth Avenue غالية بزاف بزاف، donc غير التحواس فيها يعني ما انتو يعني منهاتن كاع معروف عليها انها غالية بزاف، يعني باش تكري فيها يعني منهاتن par rapport البلايص الاخرين، زعما ال boroughs الاخرين تاع نيويورك، يعني بروكلين والكوينز و ستيتن ايلاند et tout، تعتبر يعني الغلا فيها. هاي ليك شوفوا منا Fifth Avenue، هنايا عندكم ال avenues، عندكم ال street. شوفوا من هيك عندكم ال Fifth Avenue، ومن عندكم West 41 Street. شوفوا هاي لك الدخله، شوفوا باش تشوفوا برك ال bibliothèque هذه شحال كبيره. شوفوا الدخلة شحال وفيها. شوفوا هذا باش يفكركم، je pense عندنا في الجزائر واحد كيما هكا. هنا كاين زوج، كاين واحد هنا وكاين واحد l'autre côté. هادو شوفوا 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 هاي اللي كش مكتوب فيها The New York Public Library، The New York Public Library. والله ما على بالي est-ce que يدخلوها ولا ما يدخلوهاش، mais vraiment it's huge. اصبروا نطلعوا هنايا برك، انا jamais جيت ال côté هذا. شوفوا ما على باليش est-ce que يدخلوا لها ولا. هاي ليك شوفوا الفوقه هادوك les détails. رقد على بالك، رقد سقم له، رقد مسكين. Voilà هاي ليك، وكما قلت لكم هنايا هاوليك السبع ال deuxième، وهنايا كاين espace وين يريحوا الناس. Je pense راهي مغلوقه، راهم برك قاعدين في الدروج. عبالكم واش نقول لكم، اليوم راهي شميسه، اليوم راهي شميسه fort، اليوم راه الحال هايل، خيرت journée شابه باش خرجت. هاوليك كما قلت لكم هاوليك الاسد ال deuxième، the second lion. Wait wait، هاوليك voilà هذا وين كنت نهضر مع المراة تما، قالت لي بلي مغلوقه اليوم، مغلوقه سما les autres jours شغل normal تقدروا تدخلوا فيها وتشوفوها. Malheureusement لقيناها مغلوقه، sinon ندخلوا نوريوها لكم من الداخل. وهنايا والله ما على بالي واش كاين من دوكا. Je pense كاين المحلات من هاي، كاين la banque جوزيف ادواردز، ما على باليش studio exact. هذيك اورفيس، je pense محلات تاع اللبسه. هاي لك الهيكا سكيتشرز، زارا. Donc هذه ال avenue ولا هذه street je pense غير تاع shopping، تاع التحواس، اللي يحب يحوس، اللي يحب يشوف المحلات. هيا مفتوحه، ندوزو. كما قلت لكم اليوم ال climat راه بزاف شباب، راهي كاينه شوية شميسه هكا خفيفة. هاوليك هنا عندكم زارا، لمحبين زارا. هاوليك من داخل افي فري. Même الغاشي bien، كاين ال mouvement بزاف، يعني généralement في منهاتن دايما ال mouvement. هنا يا جماعة دخلتكم في واحد المحل تاع هذه الماركة اللي راكم تشوفوا فيها، ماركة معروفة بزاف في امريكا واسمها The North Face. وشنو ماركة بزاف غاليه. شوفوا والله درت لكم الفيديو وخليته يعني كيما راه، mais après لحقوني عليه حقوق ال copyright، خاطرش هنا على بالكم في المحلات هذو دائما تكون la musique et tout. انا risquيت قلت خلي نسيي، من بعد كي لقيت في حقوق النشر وليت عاودت راني دوكا نعاود ندير لكم في المونتاج، راني نسيي نهضر فيه ونحيت لكم la musique هذيك malheureusement. المهم جماعة قلت لكم هذه ال marque The North Face معروفة بزاف في امريكا، والمعروفة عليها تاني انه هي ماركة بزاف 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 غاليه. شوفوا عندهم كلش، عندهم سراول، les vestes، les tricots، les baskets كيما راكو تشوفوا، الكابات، les sacs à dos، les pochettes، كاع واش حبيتو. وشوفوا اتيراوني les couleurs، عندهم ال orange، شوفوا عندهم ال bleu، عندهم ال orange، عندهم هاوليك ال vert، ال grenat، شغل الوان مختلفة. كما قلت لكم هنا يعني باش تشرو من عندهم يعني كما يقول لك لازم تجيبوا قفة دراهم. هنا زعما راهم دايرين ال sale 40% off، mais quand même وال malheur c'est que ما لقيتش الوسمو، ما لقيتش les prix، ما على باليش، je pense ماشي دايرين les prix. كنت حابة نوري لكم هكا exemple قدامكم باش تشوفوا، باش تاخذوا فكرة على الاسعار نتاع هذه الماركة. سما هذا المحل spécial تاعهم. شوفوا حتى هذوك، شوفوا les valises، شغل جاية فاليز وكابا en même temps. ولهيك عندكم تاني تيك les sacs à dos، هما صح يعني عباكم مخدومين بزاف شابين ومخدومين ماركه. يعني كل واحد هنا كما قلت لكم دائما كيسقسوني على ال shopping والشريه تاع الحوايج وكلش هنا في الماريكان، نقول لكم كل واحد يتسوق على حساب جيبو. كاين المحلات اللي يبيعوا بزاف غالي، كاين اللي يبيعوا نص نص، كاين اللي يبيعوا moins cher. وهنا par exemple هذه la marque لو كان تروحوا تشروها من جهة واحدة اخرى، par exemple هكا les sacs à dos ولا The North Face، تقدروا تلقاهم في JCPenney ولا في Macy's ولا في Marshalls وتلقاوهم moins cher. donc الا حبيتوا تشرو ما ننصحكمش، الا حبيتوا تشرو هذه la marque ما ننصحكمش تشرو من عندها directement، لازم تروحوا تقابلوا كاش promotion في محل واحد اخر. C'est bon، انا خرجنا من The North Face كما قلت لكم، وريتكم غير شوية شوية parce que الحالة كما قلت لكم غاليه، بس باش تشوفوا كما قلت لكم هذه ال avenue ولا هذه street فيها هايليك، مازلنا في Fifth Avenue. هايليك تسمى منا كاع راهي Fifth Avenue، يعني هذه الجهة المقابله. شوفوا هنايا عندك Urban Outfitters، عندكم هيكا Best Buy. Best Buy محل معروف تلقاوه كاع في الماريكان، يبيع تليفونات، les PC، الميكرووات، هذوك العفايس كاع، الحوايج كاع هذوك تاع la technologie تلقاوهم عنده. هاوليك هذا Best Buy، هيك تاني راني نشوف فيه Best Buy. كما راكم تشوفوا وهنا عندنا West 44، West 44 Street على Fifth Avenue. هنا لازم تشفاو غير على الطرقات ب les numéros هنايا، على بالكم هنا في الماريكان طرقات numbers، ال fifth، ال fourth، 23rd، 21st، هذه هي. او شوف الهيكا واش كاين، ال Air Jordan، هذيك ال Air Jordan. شوفوا هذا ثانيتك مازالوا كاع Best Buy. donc اللي يحب محبين اللوكس ولا محبين bien sûr كيف حالتي اللي يحب ايه Five Below. هنايا شوفوا هذا المحل عندي ما شفتوش ملي كنت في الكناريكات. هذا المحل واسمه Five Below، زعما السلعة تلقاوها لداخل كاع من $5 للتحت. كما قلت لكم هاي ليك ماشي ال Air Jordan، ال NBA، هذه ال NBA هذيك تاع واسمو تاع كورت سلا je pense. Voilà قلت لكم هنايا راهي الحالة غير محلات. وهنايا هاي ليك Vans je pense تاع les baskets، les baskets ولا اسمهم هذوك اسمهم شو les baskets شغل des Converse. هاي ليك هذه UGG. قلت لكم هذاك Five Below والسلعه فيه من $5 للتحت، يعني تلقاو حاجة ب$5، حاجة ب$1، من 5 Five Below. من $5 للتحت. شوفوا les banques، شوفوا تاني نوريكم كاش بلاصة فارغة. هذا اللي يبيع les souvenirs. هنا كاين part of نيويورك، نيويورك gifts، زعما تشري les cadeaux ولا les souvenirs. هاي ليك بنك اوف امريكا. حرت واش نوريكم، est-ce que نوريكم ال côté gauche ولا ال côté droite، tellement الحالة كاع معمره. هذاك تاع ال gift تاع les cadeaux راني دايرة واحد الفيديو عليه. هذا شبا فيليبين Center، بالك اوتيل ولا تاع الفلبين. اما يا جماعة واش نقول لكم، خليكم معايا دوك نشوف وين نروح exact، وراكم معايا. خلو يعني تبعوا la vidéo حتى الاخر باش تشوفونا. يعني كما كنتوا تشوفوا عباكم والله غير حرت واش نصور لكم. هذه ال Fifth Avenue فيها غير المحلات الكبار كما قلت لكم، وغير الماركة والنار تشعل، تما تجوا غير تفرجوا، impossible تشرو. كما بيما وريت لكم بزاف غالية. هنيكا كاين مايكل كورز، كيف كيف la marque هذه شعل النار شعل. هذه والله ما نعرفها. شوفوا كولهان. وحبيت نوريكم ثاني تيك هذه church، شوفوا شحال كبيرة، كنت بريتها لكم في واحد الفيديو، mais هذا شغل جهة واحدة اخرى تاع ال church. church بزاف كبيرة، شوفوا دايرة هاك château بزاف شابه، واسمها Saint Patrick je pense، Saint Patrick Church. شوفوا شحال كبيرة. هذا يعني côté من les côtés، كنت وريتها لكم في واحد الفيديو. vraiment كما يقول لك تحويسه بزاف هايلة معانا. عندي شحال ما خرجت والحالة راه مشمس شباب، باش راح نقول لكم الحالة واو. j'espère bien نتوما ثاني تيك تتمتعوا معايا وتنحوا على خاطركم. شوفوا هذيك Banana Republic، عبالكم واحد les marques يعني شغل jamais سمعت بيهم ولا jamais تلاقيت معاهم. كاين بزاف les marques en tous les cas. هاي ليك church je pense راهي مفتوحة. هاي ليك الباب هنايا، هاي اللي كاينه هذه الدخلة. شوفوا mais vraiment كما يقول لك it's huge، it's really huge. شوفوا قد منها، ما نقدرش نصور لكم هكا للفوق باش تشوفوها bien. هاي ليك هذا العلام والله ما على بالي ديال من هكا. voilà هذا ال côté اللي صورت لكم، شفت كي جيت في الكريسماس كيما رحت لهذيك ال Rockefeller Tree، هذا ثاني تكشفيت بلي جست عليه. وشوفوا American flag everywhere، العلم تاع كنت حنقول لكم العلم تاع الجزائر، العلم تاع الامريكان في كل بلاصة. شوفوا les amis دخلنا ل church Saint Patrick Church، هذيك اللي كنت نوريها لكم juste يعني باش الواحد ياخذ فكرة، ما تقولوليش ماشي مليح وتبدوني في الحكاية تاع ماشي مليح تدخلي لل church ولا يعني. c'est pas la première fois دخلنا هذيك تاع الجزائر واسمها هذيك تاع اللي جاية في Alger تاع Notre-Dame de Paris، دخلنا لها juste الواحد باش Notre-Dame d'Afrique ماشي de Paris، هذيك تاع فرنسا je pense تاع باري، Notre-Dame d'Afrique اللي جاية في Alger. شوفوا برك باش الواحد يعني ياخذ فكرة ويشوف، ماشي زعما. شوفوا الناس راهي تصلي، باش الواحد يشوف هكا ياخذ فكرة. شوفوا باش انا حبيت نشوف البنيان تاعها الداخل يعني شحال كبير، مش حابة برك نصور الناس باش ما يقولوش راهي تصور فينا ولا. شوفوا بزاف كبيرة. شوف انا خفت قلت له ما ندخلوش انا خفت قلت له ما ندخلوش، تحكمني الرهبة كي ندخل لداخل، mais normal يعني. شوفوا اصبر دقيقة، شوفوا les dessins، شوفوا هذوك les dessins شحال ب les couleurs وكلش. هاي ليك c'est bon انا خرجنا. شوفوا الدخلة تاعها كيفاش، انا عجبتني يعني beaucoup plus، كما يقول لك décoration تاعها كيفاش مبنية لداخل، مبنية بزاف شابه. المهم نخرجوا نكملوا التحويسه نتاعنا برا، يعني هكا باش تكونوا تاخذوا فكرة هكا واش كاين، كيفاش دايرة church، كيفاش surtout كي تكون هكا church كبيرة وهيوج. وقلت لكم عادي يعني كاين ناس تصلي وكاين ناس شغل des visiteurs يجوا يفيزيتيو الحالة، يشوفوا كيفاش دايرة ال church. يعني ماشي لازم تكون مسيحي ولا باش تدخل تشوف church. هاي لك من برا، شوفوا شحال مبنية شابه. Armani Exchange، هنا هذا ذهب ولا diamant ولا شنو هذا؟ je pense ذهب. كما قلت لكم هنايا التحواس ما يخلصش، تبقاو قد ما وين تمشوا تلقاو وين تحوسوا، يعني نهار كاع يا ربي لا يكفيكم باش تدوروا هادو les places كامل. شتي شغل les juifs يديروا شغل خمار. وشوف الخمار شغل اللي راهي داير الخمار هذاك اللي راهي دايرة فوق راسها. وهذا وشنو تاع l'Angleterre، علاش راهم دايرين العلم تاع l'Angleterre؟ انا tellement نبغي England، tellement نبغي l'Angleterre، Great Britain، Great Britain، المملكة البريطانية، tellement نبغي England، ال UK. اتيراني الاعلام، علاش واش كاين تما؟ اوريك نايك. ايه نايك، شوفوا شوف برك كيفاش خادمين المحل من برا، vraiment هذوك تحير فيهم كيفاش خدموا، كيفاش بناو هادو كامل خدموهم. شوفوا اصبر برك نشوف نوري لهم المحل هذاك اش داير، شوف شحال فيه 1 2 3 4 6. شوفوا برك، شوفوا شوفوا با هنايا كاين النساء Victoria's Secret، كاش خطره ان شاء الله نزيد ندخل لكم شوفوها. شوفوا برك النايك كيفاش مخدوم المحل تاعها. Just do it. Cartier's building، تلقاو كلشي هنايا، غير يماكم وباباكم ولا ما تلقاهمش، كلشي كلشي كلشي. وهناك شغل كل ماركة زعما تاع بلاد تلقاو العلام تاعها. شوفوا ندير لكم غير هكا parce que لو كان ندير لكم في الزاد تشوفوني donc لازم هكا نصور لكم. هذاك العلام يرحم باباك la Suisse، هذيك شوف على لين شوية رولكس Suisse. هذاك العلام تاع la Suisse. قلت لكم كل ما تكون ماركة تاع بلاد. اصبر قلت لهم لا رحت واش نصور، قلت لكم هنا غير les marques Tissot واش يبيعوا. Voilà Swiss watch since 1853. وهذا Hollister ما على باليش pense فيه كلش. انا c'est pour ça راهم دايرين العلام تاع la Suisse، بس كاين شو la Suisse معروفين بالسوايع، produits suisses. وهذه la marque تاع الشيكولا Lindt نتاعهم، انا باتي تاع فرنسا Lindt تاع ليك علام la Suisse هاي ليك. و normalement ندخلو هنايا تشري لي شوية شيكولا بركة. هنا تمشي، هنا كون لازم تكون شطارة، تعمر دراهم، تعمر la carte نتاعك وتخرج، mais bien sûr تفرغها. شوفوا l'ambiance واو. Stuart Weitzman، قلت لكم واحد les marques jamais تسمع بهم. وهنايا هذا وشنو؟ غبار الدخان، لا واش دخان هذا اللي يخرج من تحت الارض. C'est pour ça la pression تاع ال subway تاع المترو اللي يمشي تحت الارض. C'est pour ça كان يقول لك نيويورك ملوثة، نيويورك شوفوا من الارض يخرج الدخان. نيويورك فيها يعني هذا الشيء قبلك نتاعكم. شوفوا قلت لكم صح نيويورك فيها هذا الشيء، ما يكذب عليك نيويورك فيها واحد ال charme يعني اللي ما تقدرش. Sorry شكرا. ما عباش بلي سمعني نهضر بالعربية مصري، قال لي تتكلمي عربي. شوفوا. شوفوا هنايا هذو ال push cars، هذو يسموهم ال push cars اللي يبيعوا فيهم الماكلة، و généralement تلقى فيهم الماكلة حلال بالكفره، بالكفره كما يقول لك كاسبينهم المصاروه المصريين، تلقاهم يبيعوا فيهم، يشروهم ويبيعوا فيهم. قال لي تتكلمي عربي، قال لي سلام سلام، وقلت له، قال لي تتكلمي عربي، يعني نقول كيفاش فاقين، بعد تفكرت بلي كنت نهضر بالعربيه. قلت لكم هادو هايلين زعما هكا هنايا في نيويورك تلقاوهم partout، تما كي تحبوا تاكلوا حاجة حلال ولا ما يكونش عندكم مشكل، تلقاو الماكلة حلال وتاكلوا واش حبيتوا. The Peninsula. قلت لكم شوفوا انا هذه البلاصة la première fois اللي نجيها، يعني راني نديكوفريها معاكم، c'est pour ça راكم تشوفوني نقولوا رادي وشنو هذه وشنو هذه، هذه church، هذه هكا هذه هكا، parce que jamais جيت لهنا. وقلت لكم يعني هو اللي راه يقيدي فيا، parce que انا ما نعرفش، يعني ما نعرفش ندورها بيا، parce que فيها دخلات وخرجات، وقلت لكم ال streets وال avenues وكلش، donc لازم يكون معكم واحد يعرف باش يقدر يقيديكم. الا ما كانش معكم واحد يعرف ولا نتوما لازم تكونوا تعرفوا تتبحروا. انا يعجبوني هذو، يعجبني كما يقول لك الوسمو تاع البنيان كيفاش داير، surtout كي نشوفوا كيما هذا. شوفوا ما باش شنو هذا ثاني، شوفوا كيفاش طالع للفوق. لقيت Trump Tower. شوفوا وشنو هو Trump Tower، بلا كاين منكم sorry، بلا كاين منكم اللي ما يعرفوش. هذه باطيمه هكا building تاع وشنو هذا، هذه building تاع ترامب، بناية تاع الرئيس الامريكي دونالد ترامب، هذيك الاسم تاعها Trump Tower. Les amis c'est bon، انا لحقنا النهاية تاع ال vlog تاع نهار اليوم. J'espère bien تكون عجبتكم التحويسه في ال Fifth Avenue. كما قلت لكم اغنى شارع قال لك واقل في العالم كامل، ماشي غير في نيويورك برك. ما تنساونيش بال like وال commentaire وال share تاع الفيديو الا حبيتو، bien sûr ال partage. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، نتلاقاو في فيديو واحد اخر على خير ان شاء الله. Bye bye.